ما هي أهداف القاعدة البحرية الروسية في السودان؟ ولماذا تريد روسيا التحكم في البحر الأحمر والتجارة العالمية من خلال غواصاتها النووية التي ستكون موجودة في القاعدة؟ وهل ستكون القاعدة مدخل إلى أفريقيا ومناجم الذهب؟ إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل جرس الإشعارات ليصلكم كل جديد. تعتزم روسيا إقامة قاعدة بحرية على البحر الأحمر في السودان، ومنذ سنوات توطد موسكو الاتصالات مع الدولة الأفريقية ووجودها في المنطقة المهمة استراتيجيا. فما الأسباب التي تدفع روسيا إلى إنشاء قاعدة بحرية في السودان؟ إذا كانت الأمور ستسير وفقا لرغبة فلاديمير بوتين، فإن روسيا سيمكنها بناء قاعدة بحرية جديدة في الخارج لأول مرة منذ انهيار الاتحاد السوفيتي. ففي منتصف نوفمبر تشرين الثاني كلف الرئيس الروسي وزارة الدفاع بتوقيع اتفاق بهذا الخصوص مع السودان، وبعد طرسوس في سوريا لن تكون هذه القاعدة هي القاعدة البحرية الروسية الثانية في منطقة الشرق الأوسط وشمال أفريقيا فحسب، والتي تزداد أهمية بالنسبة لموسكو، وإنما في العالم كله باستثناء شبه جزيرة القرم التي ضمتها إليها. ما يبدو كبيرا يبدأ صغيرا. وتنص مسودة الاتفاق أساسا التي نشرتها روسيا على إنشاء قاعدة لوجستية ولعمليات الإصلاح على البحر الأحمر، وسيسمح للبحرية الروسية بوضع ما يصل إلى 300 عنصر عسكري هناك، وسيكون بمقدور القاعدة أن تزود ما يصل إلى 4 سفن حربية في وقت واحد، بما في ذلك تلك التي لديها محركات نووية. والأرجح أن المقصود بهذا الغواصات النووية، لأن الأسطول الروسي لديه طراد واحد فقط يعمل بالطاقة النووية، هو الطراد بطرس الأكبر، ويتم حاليا تحديث طراد ثاني. لهذا تسعى روسيا لإنشاء قاعدة بحرية في السودان. لكن لماذا تحتاج روسيا لقاعدة على البحر الأحمر، ولماذا في السودان تحديدا؟ كان للاتحاد السوفيتي ذات مرة قواعد في أثيوبيا والصومال، وبالتالي كان ذلك رد فعل على أمور أخرى، منها قاعدة بحرية أمريكية في المحيط الهندي. واليوم يبدو البحر الأحمر مهما بالنسبة لروسيا كمنطقة ومنفذ إلى القارة الأفريقية. ويبرر ضابط البحرية المتقاعد رئيس أركان البحرية الروسية السابق فيكتور فانكيوشينكو في وسائل الإعلام الروسية الحاجة إلى قاعدة في السودان من أجل مواجهة القراصنة في القرن الأفريقي. وقال كرانفيشينكو في مقابلة مع وكالة أنباء انترفاكس أنها منطقة متوترة، مضيفا أن وجود البحرية الروسية هناك ضروري، وفي وقت لاحق يمكن أن تتطور منه قاعدة كاملة. وقال خبراء إن الحفاظ على صورة روسيا كقوة عالمية يلعب أيضا دورا مهما ما. في هذا السياق يقول السفير الألماني السابق في السودان رولف فيلبرتيرس، الذي سبق له أن ترأس مركز معلومات الناتو في موسكو: تعرف روسيا نفسها على أنها ممثل حاضر في هذه المنطقة المهمة في العالم. الولايات المتحدة وفرنسا والصين وغيرها لها قواعد بحرية في جيبوتي على البحر الأحمر. ووفقا لوسائل الإعلام أبدت روسيا أيضا اهتماما بإنشاء قواعد، لكنها لم تنجح. ولا يشير الصحفي العسكري الروسي ألكسندر غولز إلى هيبة روسيا فقط، ولكن أيضا استخراج المواد الخام في السودان والقدرة على قطع طرق التجارة في حالة حدوث صراع مع الغرب كأسباب أخرى محتملة لخطط موسكو. ويتوخى رولف فيلبرتيس الحذر بشأن النقطة الأخيرة، وبحسب الدبلوماسي السابق لا يمكن لروسيا أن تقطع طرق التجارة العالمية في البحر الأحمر فقط بسبب الوجود الغربي هناك. من وجهة النظر الروسية، بصرف النظر عن صراع محتمل مع الغرب، هناك أيضا سيناريوهات أزمة إقليمية يمكن أن تجعل الوجود مقبولا. السودان مفتاح روسيا إلى أفريقيا. تقول أنيتا فيبر من مؤسسة برلين للعلوم السياسية: لقد تطور البحر الأحمر إلى بؤرة جيوسياسية ساخنة، مشيرة إلى أن الحرب في اليمن التي تشارك فيها عدة دول في المنطقة ومنها السودان. وقالت فيبر أنها صفقة رائعة بالنسبة لروسيا لأنها تكتسب المزيد من النفوذ. وتصف الخبيرة السودان بأنه بالغ الأهمية من ناحية
لطرق التجارة، ولكن أيضا بسبب طرق التهريب والهروب التي تمر عبر البلاد. حتى سنوات قليلة ماضية لم تكن روسيا والسودان تعملان معا بشكل وثيق، ولم يبدأ التقارب الواضح إلا في عام 2017 عندما استقبل بوتين الرئيس المستبد آنذاك عمر البشير في سوتشي. تقول خلود خير من مركز التفكير والعمل في الخرطوم: كانت تلك إشارة قوية من البشير والحكومة الروسية بأنهما يريدان العمل مع السودان، في حين أن دولا أخرى لن تفعل ذلك. وخلفية ذلك هو حقيقة أن السودان مدرج في القائمة الأمريكية لمؤيدي إرهاب الدولة، وأن البشير متهم بارتكاب جرائم حرب في دارفور من قبل المحكمة الجنائية الدولية. وحاليا يسعى السودان لشطب اسمه من القائمة وإنهاء سنوات العزلة. في الاجتماع مع بوتين في عام 2017 انتقد البشير الولايات المتحدة واصفا السودان بأنه مفتاح روسيا إلى أفريقيا، وتحدث عن قاعدة بحرية على ما يبدو حماية ضد واشنطن. ثم وردت تقارير عن قيام شركات روسية بالتنقيب عن الذهب في السودان، وعن وجود مرتزقة من جيش خاص مشكوك فيه يدعى مجموعة فاغنر. وعندما اندلعت الانتفاضة ضد البشير في نهاية 2018 قيل أن هؤلاء المرتزقة قدموا مشورات لقواته الأمنية حسب ما أوردته صحيفة تايمز البريطانية. وأكدت موسكو وجود جيشها في السودان، لكنها نفت التكهنات بشأن مشاركتها في قمع الاحتجاجات. مناجم الذهب كمصلحة مشتركة. منذ سقوط البشير في أبريل نيسان 2019 يحكم السودان مجلس سيادي مكون من مدنيين وعسكريين. وتقول خلود خير: الجيش أقوى، وروسيا واصلت اتصالاتها مع الخرطوم بفضل الجنرال محمد حمدان دجلو الملقب بحميتي نائب رئيس مجلس السيادة وعبد الفتاح البرهان. وبحسب خير فإن حميتي هو الرجل الأكثر نفوذا في البلاد. وتقول خلود خير: لقد استخدمت روسيا كل طاقاتها في السابق مساندة للبشير، وهي الآن مع حميتي لأسباب من بينها أنها تشارك في المادة الخام الأكثر ربحية في السودان، ألا وهي الذهب. وأضافت الخبيرة بمركز التفكير والعمل في الخرطوم: هناك مصادر موثوقة للغاية تفيد بأن جنود الروس وشركات أمنية خاصة روسية يحرسون مناجم الذهب في الشمال التي يقال أنها مرتبطة بحميت. الذهب هو أحد مصادر الدخل الرئيسية للاقتصاد السوداني الذي يعاني من العقوبات والفساد والتضخم، ولا يزال من غير الواضح ما إذا كانت روسيا تعتبر السودان نقطة انطلاق في المنطقة أم لا. والحقيقة هي أن المستشارين العسكريين والمرتزقة الروس شوهدوا في دولتين متجاورتين على الأقل للسودان هما ليبيا وجمهورية أفريقيا الوسطى. ويبدو أن هذا جزءا من استراتيجية موسكو لإحياء العلاقات التي كانت قائمة منذ الحقبة السوفيتية، وإقامة روابط جديدة كما في حالة السودان. وكانت إحدى الخطوات في هذا الاتجاه هي القمة الروسية الأفريقية الأولى في سوتشي في خريف 2019، والتي حضرتها أيضا القيادة السودانية الجديدة. وقال نائب وزير الدفاع الروسي ألكسندر فومين إن إنشاء قاعدة القوات البحرية الروسية للإمداد في السودان ينصب في إطار تطوير التعاون العسكري المشترك بين روسيا والسودان. ونوه فومين في حديثه للصحيفة الروسية الرسمية غازيتا إلى أن التعاون العسكري بين روسيا والسودان يهدف إلى تعزيز قدرة الدولتين الدفاعية. وقال فومين: تتصرف روسيا إبان إقامة منشآت قواتها البحرية في الخارج من منطلق الحرص على تحقيق مصالحها في المحيط العالمي، ولا تضع نصب عينيها اعتداء على أي دولة. وأشار نائب وزير الدفاع إلى أن روسيا ترى لها مصلحة في الوجود العسكري في المنطقة من أجل مكافحة الإرهاب والقرصنة البحرية والمخدرات وتجارة العبيد وتأمين الملاحة. وسيسمح افتتاح قاعدة الإمداد في السودان للأسطول الروسي بتهيئة الظروف المناسبة للنشاط البحري الآمن لروسيا والدول الأخرى. وأضاف نائب وزير الدفاع الروسي أن إنشاء قاعدة الإمداد البحرية في السودان سيسمح أيضا بتهيئة الظروف المناسبة لتزويد سفن الأسطول البحري العسكري الروسي التي تعبر البحر الأحمر أثناء قيامها بالمهام القتالية بما يلزمها.
ويتم إنشاء قاعدة القوات البحرية الروسية للإمداد في السودان بموجب الاتفاقية التي وقعتها روسيا والسودان في 8 ديسمبر كانون الأول 2020، والتي تسمح بتواجد 300 شخص و4 سفن تابعة للأسطول الروسي في هذه القاعدة بما فيها الغواصات النووية. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل جرس الإشعارات ليصلكم كل جديد.